هلو شباب، شلونكم؟ شلون صحة؟ رجعت لكم مرة لخ. طبعا فيديوهاتي دا تحصل يعني مشاهدة مو كلش هواية، يعني واحد من عندي 1000 والثاني 13 والثالث 1، وماكم شغل بالباقي الفيديوهات. هاي هيك يعني بداية على القناة وانا اصدقائي. ان شاء الله اليوم حشرح لكم شلون تسوون البرامج بال App Store كلهن ببلاش عن طريق هذا البرنامج، لا عن طريق رابط ولا برامج تنزل من عنده. هذا رأسا على App Store، ندوس على البحث او هنا شوي الانترنت ضعيف. يلا ايه رأسا تكتبون Lazy Notes، هسه ندوسون بحث. طبعا هو هذا انا منزله، طبعا هو فقط للايفون، اذا تنزل على الايباد يعتبر نفس الملاحظات، باعوا هاي الصور مالته نفس الملاحظات، بس اذا تنزل على الايفون يصير سوق. خل اشوف لكم اياه. هو هذا، ها عندك game، هاي ذني الالعاب، اي لعبة تريد تنزلها. مثلا اريد انزل هذا، عفوا شغلة هاي هنا ندوس insert. يلا ندوس هنا insert على هاي. طبعا انا ما راح انزلها، ما اريده، وها هي. فبدون لا رابط ولا هذا، ويفيدكم لكم انتو، لان اكو بعض البرامج بال App Store او بعض الالعاب بفلوس، فجبت لكم هذا اليوم. بس يشتغل فقط على ايفون، لان اذا يصير على ايباد يعتبر ملاحظات، يعتبر كمثل هاي ملاحظات. شكرا لكم شباب، واشتركوا وياي رجاء. شكرا.